ما هو معدل السكر الطبيعي عند الحوامل؟ أولاً يجب أن نفرق بين أي شهر الحامل. إذا كان اكتشف مرض السكري في بداية الحمل، هذا بيكون في أغلب الحالات الحامل عندها مرض السكري سابقاً. سكر الحمل عادة يكتشف في الثلث الأخير من الحمل، فالأرقام الطبيعية للحامل بتختلف عن الأرقام اللي غير حامل. فإحنا عادة نعمل فحص بنسميه أدق شيء أثناء الحمل، اللي هو Oral Glucose Tolerance Test. في فحصين يجرى إما 75 جرام لمدة ساعتين أو 100 جرام لمدة 3 ساعات. الأرقام الطبيعية للفحص الأول اللي هو 75 جرام جلوكوز، فحص على الريق لازم يكون أقل من 92، بعد الأكل بساعة أقل أو يساوي 180، بعد ساعتين أقل أو يساوي 153. إذا طلع السكر أعلى من أي رقم من هدول يعتبر المريضة مصابة بمرض سكري الحمل. الفحص الثاني اللي هو بتشرب المريضة 100 جرام جلوكوز وبتم فحص السكر لمدة 3 ساعات. على الريق لازم يكون السكر 92 فما دون، بعد الأكل 180، بعد الأكل بساعة، بعد الأكل بساعتين 155، بعد الأكل ب3 ساعات أقل من 140. إذا طلع السكر أي قراءتين من هدول abnormal تعتبر المريضة الحامل عندها مرض السكر. وبنتمنى السلامة للجميع، وفي حالة حدوث أي خلل أثناء الحمل يجب معالجته بسرعة، لأنه سكر الحمل له مضاعفات كثيرة على الجنين وعلى الأم، وبالتالي يجب معالجته بالسرعة المتناهية. موضوع.com، ابحث عن أي موضوع بالعربي.